كاين la catégorie الوسطانيه اللي عندهم 8 10، وكاين داعش جماعة الحي. وحنا l'équipe تاع داعش كانت عندنا واحد l'ambiance تاع الزواليه، كيما كاينه l'ambiance تاع الزواليه خي يديروا l'ambiance تاع les riches يزهاو. حنا كانت l'ambiance تاعنا في les notes، كانوا الشيوخ بيديروا لنا بيحركوا فينا هذيك ال faïence اللي نايضه هنا، بصح حنا الاخرين ما عندناش الاحساس، نبكيوش حنا على les notes، ما يغيظوناش. ندي زوج، ندي انا les notes تاعي ديك la météo تاع الجلفه ما يطلعوش من فوق ال trois. الشيوخ واش يديروا؟ يبداو كيمدوا في les notes يعيطوا من la note élevée لل faïence. هنا يبداو والشيوخ زعما مع هذوك اللي يعرفوا يقراو تدي 19، تقول لها 19، الاخرى تبكي انا اخر، وعلى بالها فاه نقص النقطة هذيك قبل ما تمد لها الورقة، على بالها النقطة هذيك راه نقصت، تكسب زوج تسليم على بالكش على هذيك زوج هذيك، تلقاهم هما يبكيو في l'avant وحنا من اللور نضحكوا، حنا كشغل فيش طايبين. انا فين كي نسمع كلمة كاع راني برا. وكاين تلقى دوك يعرفوا يقراو ما يحبوش يديروا la grève، يعشقوا في القراية يموتوا. صاحبي نبقى نشوف معاك parce que عجبتني وجهك عجبني، ايه public على الكيف تا وحدك public. اتفقوا عليه مولكم الجرح حمراء. قلت لكم la catégorie هذيك وين كنت؟ مولكم الجرح حمراء. يا ربي كنت كنكتب نجيو نشوفوا la famille par exemple algérienne ولا famille américaine، bon ما كانش différence كبيرة لا، mais ça fait partie من l'éducation اللي نط عليها. Par exemple les Américains كي تشوفوا la famille américaine نعند ربي c'est une famille modèle. شفتو فين عندهم في les films الراجل يدير natation حيط شعره اصفر لومبا، مرتو مقلة، ولادو الوالد صغار، والدار منا بن حملاوي. حنا F5 فيها 90، حنا نولدو حنا 18 19 ما عندك مادام بحال maternité كاين خير. حنا نولدو ما ينساك باباك ينسى اسمك بعد. شفت ولا ماركيت يقول لك طفي ضو كاين شكون بعد هذا حيوان طفي ضو. Les chambres par exemple كيما حنا الدكوره par exemple، الدكوره حنا الشنابر تاعنا قاعدين كي les vestiaires تاع l'équipe nationale. حنا تدخل اول حاجة في ال chambre تقابلك ام les mères برك يفيقوا بها madame par exemple، اول حاجة تقابلك في ال chambre تاع الدكوره تخاشر وفرده متشبه لختها، وحده مقطعه حافر نص كرت بها في ال couloir هذيك، وحده بابا يصيد بها ناموس تلقى فيها 4 ناموسات 200 جيت الحافر، ودار مقدم بلا ثقيل cadavre فرعون هكا لاصقه في التقشيره، والزور رجليهم خارجين تحت الزور الدكوره كي المسوره هكا. هنا اللي كاينه la différence بيننا وبين les Américains par exemple. عجبتكم تاع les Américains؟ لا علاقة خلاص. Les Américains شفت par exemple l'éducation تاع ال bébé، اباك بلي les Américains كي يمشي ال bébé تاعهم يديروا له فيديو اول خطره مشى، حنا تلقاه برا تقول له واش طفل؟ الله راه يبني قسما بالله، او عاد يمشي يحط صبعو في la prise كسر لي الدنيا كل قسما بالله، والله كرهت في عمرو درج طفل ما يعرف والو. تقول لباباك باباك فين كنت انا كنت صغير؟ هات قالو هات قالو فكرتني بخوالك. Par exemple الام والاب كي كبروا، انا par exemple les parents تاعي ما شفتش هذيك كيما نشوف les films، نشوف هذاك l'amour اللي كان بيناتهم. Jamais déjà شفت بابا قال ما نحبك، باباك كبيرة كون يقولها كاينه لا كيقول بابا قدام نحبك انت يلا شنو شكون شكون باباك يتعاود انت تعاود ثاني تسوسوس تبان امك هذيك، يبان باباك هذاك واحد جا معدي يقول لامك نحبك وهي تقول انا ثاني. ها يا جماعة ها يا طاح القدر، طاح القدر في كلمة نحبك، هما مزوجوا على جالها. Par exemple كاين واحد فيكم قال باباه نحبك في وجهه هكا، محال وجهك يريبو. حنا كون تقول باباك نحبك يتوسوسلك ما من الدور، مع من قاعد الدور، parce que هذاك يخاف الدور مع جماعة. اي انا par exemple كان يقريني صح، هذه صح، كان يقريني شيخ شوية اي بصح في l'époque اللي ما كانتش اي اللي كنا حنا نخافوا منهم كي يسمعوهم، كاينه l'époque هذيك تخاف منه واحد شوية وين جيتو. mais درك ولينا نهضروا معاهم normal، نضربوهم ساعة ساعة باه نوجعوا باش يجي. كيف درنا حنا الشيخ هذا تاع ال maths، الشيخ تاع ال maths نندم درك في النقط، parce que كانت كاينه les concurrences بين les classes خي، زعما neuvième un خير على neuvième deux، هو كان يقري deux classes لا علاقة. Parce que imaginez ال maths déjà، ال maths كون يقريك باباك ما تدخلكش في راسك، ال maths يقريها لك اي كانت imaginez 6 أس 3 أسمع 6 أس 3 ها روح دير معادلة vas-y صحيت oh c'est joli. فيدخل لك ال maths تاعنا. حنا كان الشيخ تاعنا تاع العربية وتاع ال maths l'extrémité خلاص paradoxe في زوج هذاك اي bon الاخر bonjour، انت لازم ترد لها bonjour، من بعد يجيك تاع ال maths bonjour ما يعرفهاش، يجي طول من l'exercice تاع l'exercice هكذا. انا par exemple كي نحطوا les sujets تاع ال maths قدامي تاع les cholestérols، انا كنت نعاود ال sujet تاع نبان بلي نكتب، وكيعسك الشيخ انت ما تعرفش تعس فيه، انت ماكش عارف تكتب، بصح تعسو ونحي يروح وكي يروح من بعد هاني ها يكتب. حنا كنا ناكلو السيلوات، لا راس اللي تاكل البوشونات، انا البوشونات كانوا عندي كثر على السيلوات. وحنا واش نديرو par exemple اللي ما نقراوش نروحو la violence في الجامع ولا نهضرو مع البنات. بصح البنات بكري في الوقت هذا كانوا يفيقوا لك بعد باللي كي ما تقراش ذاك الطفلة موسوعة، مش كي الطفل، الطفل تم دير لك الخياطات تاع l'avenir بعد، راك ماكش راح تقرا كذاب la نام ال chômage الحيط بلا طوموبيل اي راس. انا في المدينة جاتني la carte jaune parce que باه تروح للعسكر وانت معاود 7 خطرات في الصيام، تيري على روحك الاول في ال classe، جيت nettoyer راح ترجلك ومن بعد تخلص تجيك l'ANEM، تجيك الادارة تاعنا ادارة على كيف ادارة. انا رحت الادارة قلت لها عطيني نقمه، قلت لي او ما كانش. شكون قلت لها ما كانش النقمة تاعي؟ قالت لي السيد. وين السيد؟ قلت لها روح لبوجنانه. رحت لبوجنانه قالت لي ما كانش. شكون السيد؟ وين نروح؟ زواغي جن السيد هذا يتولع يجي يطبع ويطير. رحت لزواغي لحقت على 4 الحلقة الاخرى، même السيد خلص السبع. السيد سير من روحو انا هنا واش يا 4 جزائري وحده يبدا يسجل روحو في الادارة تاعنا، ساعتين يتغدى، 3 كيخشمو حتى 5. ايه جبدنا ال sujet على ال maternité، نشوفو par exemple les prénoms حنا les Algériens كيف نسميو. رماركيتو les Américains قبل la naissance تاع ال bébé بواحد قبل ما يعرفها حتى يهزو la Bible ويقراو les prénoms في la Bible باه يجيبوا الفكرة. السيد السيدة هنا عيطوا له بسمو بعد هنا جيزون، parce que ما يقدرش حنا يسميك جيزون ومن بعد يخرج راسك قد الصلاة هذه. كيفاش شكون كنسميها طفله ما باش حتى كان جات طفل ولا طفله ما باش وراها يبان الدوخ hémorragie. والاب كيفاه مع الاخر وينو؟ هذا bien فيستا عجبتو تراهي والراس هذا تاع بصح تاع خوالو. ميرسي.